ما نكذبش عليكم، عا قولوا لي كذبي نكذب. انا حليت عيني لقيت بويا وامي مضاربين كل نهار، علاش؟ الله اعلم. بشوية بشوية انا نعرف السبب، شنو هو السبب. هي بويا كان مصاحب مع واحد خيتي في الجنوب، وامي ساقت ليهم الخبار بالتليفون، نوضوها بوا تربح. المهم واحد لقيتها ويقول لها با الله يعاونك باش تجوج بصاحبته. بقات امي مسكينه خارجه تضرب عندنا تماره. ايوا خويتي الصغيرة مسكينه كنعاونها هكا في القراية وكذا، وانا كنقرا وانا نقول غنقلب على سويعات نخدم انا نعاون امي. ايوا بقيت نقلب، قالوا لي شي بنات، واحد البنت صاحبتي وشي بنات اخرين قالوا لي قلبي كاين عمك جوجل والجروبات والفيسبوك وكذا، ونسولو تلقاو خدمة. ايوا بقيت نقلب، نقلب هنا نقلب هنا نقلب هنا في واحد ال groupe، ويخرج لي واحد خينا ويقول لي بغيتي تخدمي؟ قلت لي ايه. قال لي انا نخدمك. ايوا قلت الله يا ربي الله. شوية قال لي النمرة ملي عطيتها لي خرجت لي النمرة صبليونيه، قالت السيد في صبليون فين بغات تخدمني. المهم ويقول لي انا عندي واحد الدار كبيرة في المغرب ومبغيت شي حد يمشي ليها ويجففها ويشوفها وكذا، انت غنخلصك الشهر. المهم حنا في ذاك الوقت حنا كنهضروا، ما نقولوا يومين 3 ايام، صيفط لك واحد 20,000 فرحانة بها. شوية صيفط لك واحد 16 ولا مع 17، قلت الله الله صافي السيد راه بغاني نخدم. يبقى بيني وبينه غير الهضرة، مرة يسول لي على قرايتي، مرة يسول لي على امي فاش خدامه، مرة يسول لي ابوك واش رجع، مرة هكا كنهضروا. يا واحد النهار ويجي جا ويقول لي غنتلاقاو في القهوة الفلان فلانيه. ايوا قلت ليه واخا. مشيت لديك القهوة لقيتو، ايوا ديت معايا صاحبتي، خاتينا شي حاجة ما ناكلو ما شربنا، وبقينا تنهضروا معاه. قال لي كنوريك الدار. هو بعدا اصلا صاحبتي ملي شافها ما عجباتوش، ما عرفتش علاش، ما واش بقات بغاني نهضر معاه بوحدي ولا الله اعلم. المهم مشينا للدار، بدا يورينا طلع الفوق، وريناها السطح، دوصنا ال premier كلها بلازمات، عاد شوفي التلفازه، شوفي بيت النعاس، شوفي الثلاج، هادشي بغيتو يكون. قالت لي هكوك رجعوا لك شي سطح تقلبوه هكا ما تلقاش الغبرة. انا نخمل ونجفف وكلشي نديرو. المهم وصلنا ويقول لي راه غنخلي لك سوارت وكذا وهادي. قلت ليه واخا. قال لي اليوم ما ديري والو، غدا ان شاء الله نجي انا وياك غندير لك الضو ديال السوارت ونعطيهم لك، ايوا تجفي وداكشي وتبداي معايا. قالت لي واخا. ايوا المهم قالت لك ركبنا ثاني، مشى وصلنا مشينا في حالنا. عايش كيف العشية ويتصل بيا ويقول لي غدا منين تجي ما تجيبيش صاحبتك، انا نعرف القضية فيها ان. ايوا قلت ليه واخا وعلاش؟ قال لي ما عجبتنيش. ايوا الغد مشيت، ايوا وصلت للدار، ديت معايا شي ليغات او ديت معايا واحد زيف حياتي، قلت زعما انا نايضه نضرب تماره. وصلت شوية والسيد بقى يدخل ويخرج في الهضرة، وصلنا لديك القضية ديال واش ما بغيتيش تزوجي؟ قلت ليه لا نتزوج. قال لي نتزوج بك وتكوني ماشي خدامه ديال الدار، تكوني انت مولا الدار. خويا قال لها نعم. قالت لي عندي الخيمة عندي امي، سير خطبني من عند امي ونكون انا هي مولا دارك ونبقاو نلعبوا انا وياك هنايا سميتو في الدار. لا ما جاتش، ها تعسلت انا وياه، انا باغا نجفف وباغا نخدم وباغا غادي وعندي طانط وانا عارفه قوالب الدراري. والمهم مني منك ملي قلت لي الخطبة قال لا وتنتفاهموا ونتعارفوا عاد نمشيو نخطبوا، يعني نتفاهموا يعني تتقضي حاجة عاد تمشي ليا امي. لا المهم ركبني في الطوموبيل، مشيت شقيت ليها، بقى هو جالس في الطوموبيل، شقيت انا من الفوق لتحت، هبط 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 هو في الطوموبيل. ملي نزلت انايا، ايوا ركبني غادي ثاني وعليا باللوك، انا بغيت نرجعك مولا الدار وانت بغيتي تكوني خدامه الدار ودي دي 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 دي, دي. ايوا وصلنا، جبت لي مع واحد 4000 ولا 6000 ريال، قلت لي سير الله يخلف عليك، انا حيت عاطيني ال 20 وعاطيني ال 16 يعني. ما مشيت للدار عيطت لصاحبتي، حكيت لها وقالت تقول لي باندي مشيتي بلا بيا، قلت لها راه قال لي ما باغيكش، مشيت جففت وكذا ودور معايا ويقول لي نتزوج بك. قالت لها شتي الباندي علاش ما بغانيش راه باغي يقضي معاك. قالت لها لا تقريبا كون راه باغي يتزوج، ولكن ملي قلت ليه امي قال لي من بعد تنتعارفوا، شتي راه باندي. ما نكذبش عليكم، بقى مني منك كل مرة يعيط لي قال لا نتلاقاو ولا ما نتلاقاوش لا هادي، وانا ما بغيتليش. قلت ليه حتى لامي شوية ويجي لامي. واحد اليومين تا جا قال لك جايب معاه واحد اختو واحد صاحبو، جاو قالوا نخطبوا، جايبين شي حاجة اللي قسم الله وجايبوه، حتى حنا درنا داك الشيء. ايوا دوزنا الخطبة بيومين، اتلاقى معايا في الزنقة عيط ليا، مشيت ودي لي محمد، قلت لي صافي تعسلمتي ما هضرتي مع امي جيتي وتسلم عليا. لا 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 ماشي هكاك، تا نديروا الكاغط ونديروا العرس وهادي عاد نشبعوا بوسن بعضياتنا. اول المهم ما تصرتش ليه انا، بقى هو يجر وانا نجر وباغي يقضي وانا سميتو عايقه لي بقوالبو. واحد النهار وانا نميك عليه كاع، هو يعيط ليا كاع ما تسوقت ليه. صاحبتي غبرت عليا، صاحبتي مشات قدات معاه هي، ضربت هي واحد يومين 3 ايام ملي صدنا بغبرو سوارتو بقاو عندي. قلت غادي نعيط ليه باش نعطيه سوارتو حيت شفتوك ما هو ميك، قولوا جا قال سيمانه. صاحبتي تا ما بقيتش نشوفها، تسقت الخبار صاحبتي قالت لي راه دخل عليا، شتي الفيلم هادشي ما بغيتليش انا بغيتي ليه انتيا، هادشي شتي. وجات بدات تبكي عليا، راه انا قال كنجوج بك وقال لي هادشي كامل راه قالوا لي وقلت لك يا الهويله، راه السيد باين من الطيارة راه باغي يعيق في حاجة. المهم تكرفص عليها، دخل عليها، بقات بلات فيما تعيط عليه يطفي عليها التليفون، عا كتصيفط ليه ميساجات ما مسوقش ليها، تمشي ليه للدار تلقى الطوموبيل وما يحلش الباب. ايوا قالت لك وانا نقول زكا هاد التصرفيقه كانت جاياني، حضرت الراس جات لصاحبتي، عاد زقلت انا، شفتو انا مطور، انا عندي طانطو. المهم وانا نقول لصاحبتي انا معاك انا معاك. اش درت؟ بغيت نبقى نصوني ليه، قلت غيعيق بيا بان صاحبتي قالت لي، قلت زكا صيفط ليه message وانا نقول ليه سوارتك بقاو عندي وانا راه باغا نخدم، ولكن انت تبسلتي عليا وانا ما بغيتش داك الشيء وكذا. ولات كيصيفط لها في message ويقول انا بغيتك ونديرك في داري، هو راه دخل على صاحبتي وباقي باغي يمثل عليا انا، وانا نديرك في داري ودادي. قالت لي شوف انا باغا على الخدمة. المهم بقينا منك الميساجات مني منك حتى درنا ال rendez-vous الغد. تلاقيت انا وياه، هو يقول لي كتمشي للدار وتجفي وديري وتفعلي. قلت لي شوف هكا سويرتاتك، انا ما باغا منك والو، انا كنت باغا نخدم ولكن انت ماني باغي ليا داكشي. قالت لي ما تقول لي لا جواج، ما تقول لي والو، بغيتيني نخدم OK. قال لا واخا. ايوا المهم بقينا غاديين، قال لي نشري لك واحد البلاطو ديال الحلوى. عا هو نزل لديك البلاصة باش يشري الحلوى، وخوتكم بقيت نخوش في الطوموبيل، ما تضحكوش عليا راني مش باش فيا راش، ولكن بغيت نرجع ليه الدقة. قاسني ديك الدقة اللي عطاها لصاحبتي كانت غتجيني انا. قلب هو يبان لقى بزطام عامر اوراق و5 المليون، هزيتو كلشي درتو تحت مني. ايوا المهم ملي جا وصلني هبط الحلوى ومشيت. انا نعيط لصحيبتي، قلت لها شتي هو تكرفص عليك، انا تكرفصت عليه، ديت ليه وراقي ديال برا ديال اسبانيا، وديت ليه وراقي ديال البنكه، وديت ليه 5 المليون. دابا غنقول لك اش نقول لك اصاحبتي، 2.5 المليون ليا و2.5 المليون لك، وهذوك الوريقات والبزطام وكلشي اللي كنتيا العبي لعبك. بغيتيه يتزوج بك غتقولي ليه رانا اللي ديت لك الوراق ماشي انا التيا، وقولي ليه تزوج بك، المهم منك ليه. ايوا المهم صاحبتي قالت لي، قال لا بقاي معايا، لا ولا سيري دعي في الكوميساريه وقول لهم دخل عليا وهزيت ليه وراقي. هو راه هذا في جميع الاحوال راك زيرتيه في زنقه مسدوده. جيت ندخل انا في الخط، انا ما ليا والو، انا صافي انا ما تزقلت، عاد 2.5 المليون حلاوة ديالي حيت انا اللي هزيت داكشي، ولا قلتيها راه كلشي غيتقلب عليك منك ليه. ايوا المهم ما نكذبش عليكم، ما تضحكوش عليا، ولا ضحكتوا ضحكوا بشويه. انا فرحانة ب2.5 المليون وفرحانه بحاجة اخرى تزقلت فيها حيت عندي طانطو. صاحبتي الطميميعه اللي قالت عند راسها دات لي الراجل ودات لي الخاطب، هكا دخل عليها وبقاو لها الفراق في يديها، وقلت لها منك اليوم. ضحكت واحد السيمانة شويه، صاحبتي حطتني وسط البلاط قرقيب، تنعيط لها ما كتجاوبنيش، شوية لقيتها بلوكاتني، شوية بقيت نسكت، لقيتو وين راه تزوج بها، بقات كت profiter فيه بدوك الوريقات، بغيتيها وما عندي كذا، دار عليها كاغد. ايوا ما نكذبش عليكم، الراجل اللي كان هكاك ما بلوكانيش وهي بلوكاتني، صاحبتي اللي بقات فيا، وصاحبتي اللي جات دات لي الخاطب، يعني زعما انا درني خاطري حيت بقات فيا مسكينه تكرفص عليها. هو جاي النية ديالو من برا على اساس باش يقلب على وحده اللي تكرفص عليها، هو جات بنت ليه انا منين تزقلت انا بانت ليه هكا. هو الراجل هو ما منو حتى حاجه. غنقول لكم وما تضحكوش عليا، الراجل ملي كيصيب وحده رخيصة وساهله كيقول لك نضرب وخليني نقلب على الصعيبه اللي نحطها في الدار. هي صاحبتي انا صعيبه، انا ما بغيتش نعطي صاحبتي ساهله. صاحبتي دابا قالت او اللي ما بغاتوش نديها انا، هو دخل عليها، وكل ما عتقتهاش انا بداك البزيطيم ديال الغراق ديالو كره ما تزوجش بها. هي الجزائر باش جازاتني انا شنو دارت ليا؟ قطعت الغايه. قلت لها خليك، المهم فرحت انا فيكم بجوجكم، ها هو يستاهل كنتي وتي تستاهلي هو. من بعد ما بقيتش عارفه. هو المهم انا ديك الفرحة اللي فرحت قلت غادي نعاودها للسلطانه، واللي عاودتها ليا وانا عاودتها لكم. بغيت نقول لكم ما تعاودوها لحد، ولكن لا عاودوها. علاش؟ حيت كاين بزاف ديال الدريات كيتقولوا، وتا الدراري، انا ماشي الدريات، بحال القصة ديال رانا عاودتها لكم ديال الدري مسكين اللي تقول في طاليان، اللي السيدة جات قالت سهماتو بان راه كيتكرفص عليها، كينعس معاها قدام امو، او صيفطاتو للحبس. الله العظيم نظرني في خاطري، دعوا مع داك الدري، راه درت عليه فيديو قلت لكم قولوا الله يطلق سراحو. والقصه ديال اليوم ديال الدريه اللي كتستاهل، هي الدريه اللي عندها الطانطو اتزقلت، والدريه اللي ما عندهاش الطانطو شو وقع ليها؟ تصيدت. واخا دابا تزوج بها راه غيديها بالمعيور وبالتنهصير، وديتي لي وراقي وتي رخيصة وانا كنت باغي صاحبتك. عرفتي شحال ديال المعيور كيتسناها؟ ويلي ويلي ويلي. المهم خليتكم على خير وما تخليو لما تقولوها.